Yeah, maybe. I already have. Oh, no, I don't. كنت احكي لكم انه المناظر عن جد رهيبة، ما عم كون عم امزح. المناظر هون خيالية. انا كنت هون قبل مرة، السنة الماضية اجيت لهون، بس بعت لكم صورت كثير اشياء بس ما نزلتها. بقى هالمرة مقرر اني اصور ونزل كرمال تشوفوا المناظر الرهيبة. خضار، مساحة شاسعة من الخضار. اذا بتطلعوا هون في ضيعة، امبارح كنا بهي الضيعة. اذا ما شفتوا الفيديو تبع امبارح يطلع لك هون، بص على الزر تلاقي الضيعة. الضيعة اسمها لوكاست، شرحت عنها شوي امبارح. نحن هون، نحن مو بالقمة هلا، لسه في درج، في طلعة لفوق على الكنيسة. الكنيسة اجينا عليها امبارحة، بس للأسف امبارحة الكنيسة اجينا عليها السنة الماضية، بس ما قدرنا نفوتها للأسف. كان فيها constructions وإعادة إعمار وقصص، بقى ما قدرنا نفوتها للأسف. بس هاي المرة أظن شغالة، في مدخل إلها وفينا نفوت، يعني هي اللي حفوت لها لأول مرة. بيت حماية هنيك، شايفينه من هنيك؟ حبي. الضيعة اللي كنت عم لكم عنها امبارح هي هيك، هذا هنيك صاير مقابل فينيو. I just stole his camera and I have no idea how to work it. We're going up these stairs. It's a long way up. هاي هون حماتي. Do you want to say something for the camera? Huh? Say something. Hi. So, Yeah, quite a view up here. The problem is when you does that, Lisa, we go backwards. When you hold it, you hold it. It's So you know what I would do? Again, I'm not a peace expert. But if it Look, it's usually for France. Yeah, but they're gonna fall apart. That's okay. They were for this trip only. I think they're cute. Mom was flying me around my exercise shorts. I had no light. It was pitch dark, and I had my light on, so I There we go. رجعنا لكم هلا. احنا هون المنظر البديع، شايفينه مزبوط. منظر خضار على مد البصر، جبال خضراء، هواء نقي، اكسجين نقي، شوب حرائي سلخ جلدنا من الشوب. يعني حاط نظارة بس ما عم تسوي شي صراحة. يعني في حقول لافندر هنيك، نعمل كل شوي zooming. هذا شايفين حقل صغير cute. الصراحة بندفع مصاري على هيك منظر. شو رأيك حبي؟ حلوة. طلعي هون احكي مع العالم، ما تحكي معي. حلوة. منظر حلو. أولا مو حلوة. المدينة حلوة. المدينة، القرية حلوة، الشوارع حلوين، قديمة قديمة جدا، صايرة على قمة، على قمة جبلية جدا جدا فظيعة. وكل كل القرى يعني بشكل عام فظيعين. أنا ما بعرف شو بتكون هي بالشتاء يعني الصراحة، يعني ثلج، هواء، شو رأيك؟ بس حاليا حاليا المنظر بنتعب عليه، يعني خرج تطلع جبال، تطلع هيك منظر بدها نفس أرجيلة وفيروز وفنجان قهوة للصبح. المدينة اسمها بونيور، مو؟ بنيور. لوكاس صايرة هنيك اللي كنا فيها امبارح، محل ما رحنا لها قرية لوكاس، بعد ما رجعنا على البيت وقلبت السيارة فينا. قلت لك الفيديو إذا ما لقيته بتلاقيه هون، بيطلع لك هون، هون بهاي الزاوية، هون هيك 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 هون، إيه بيطلع لك بهاي الزاوية. إذا حابب تشوف الفيديو بتنقل على هاي الزاوية، ما راح تضيعه. بتمنى يعجبك، وبتمنى أيضا يعجبك هذا الفيديو. بتمنى أيضا ما تنسى لي اللايك وتدعمني باشتراكك الفظيع العظيم كون أنا ممنونك جدا. بلاقيك بفيديو آخر، بيوم أحلى، بجو أحلى، أحلى من هيك ما بلتقى. بشوفك بفيديو تاني. سلام. Yeah, maybe. I already have. Oh, no, I don't.